او بونيت السركانيت كردواريه دا ايكي كچك جنكك ديد با قازان دانا سرسري خوم بيشمرگكي خلاتيك در حق جنكك ادا كربا مظن وبربرست ويدا دا درسك دنيب حياته خوش بيدنا كربا ملتك يوصف اخلاقه وغيرتها يا ربي تو اخلاقي في ملتي باريسي يا ربي تو دليل باش يتخدان غيرت وشرف ويتخدان بيتشبون لبكي خدان كنه لنا اخلاق برزه ببيت ودين برزه ببيت كاخلاق شو تشيدي هيا خليف توربو ملتي باخلاق مستحيله بيش كبيت انما الامم الاخلاق ما بقيت فانهم ذهبت اخلاقهم ذهبوا قال اخلاق شو بنا حاشا مروفت بخير وساقط دي مايكوان دي تشن دي ابن عبرات عالم حميدي بيت الدجمنون يار لي قرآن وصم اشياء كذبت حتى افدي بابت هني خراب جيبون وان جاهداك على ان تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما الفيري خلاص تحدك هي خطك الصورة هي تناشي الجبوري دي بابت قلنا تذكرن قو خندي بأمر خذي قدتا فلا تطعهما قو خندي بس رحمة خذي يا رب سر كفراوان سر شركوان سر خراب يوان اري الدنيا يجد ازمان اخو لدريش كم حاشا دست خبرا كم ناوبيت خذيت بيجيت خذيت بيجيت وان جاهداك على ان تشرك بي تكفري وشركيجي بيجنا تبكي خلاص يعني ياد بني رابري نا قلنا تشتكي بسيط با في تشتي بدل مني ناوبيت بيجنا فيك شكينا متناينين نا نسعبتك اوصا بيجنا كفري وشركي بكاش في زياترنينا خلاص خو فيجي بيجنا تقوخونا دي بوفي بس دنيا إذا شابه وصاحبهما وهذا بابا وكي هذا بخو حسابك أفت وصل بجنام الشركي وكفريشي خود بجنام كفري وشركيش وصاحبهما يا ربي هذاليني قال مروه كافر ومروه بأخلاق ومروه خراب مروه گناهكار تا قلت يا ما نكن دي باب نا دي بابا بكن هذال نواب كم يا رب وصاحبهما صاحب يعني هذال صحابي هفالت في غنبري آهاتي عليه الصلاة والسلام لفظة وصاحبهما كافر نفدي كاف بابا في غنبري قلت هرن شاف خوب دني باش قلب باغفن تعامل خوش قلب كان وصاحبهما في الدنيا معروفا أفا نصيحة رب العالمين وأفا منهج خدية وأفا قرآن واتبع سبيل من أناب إليه موضوع ما أهاف كلمة واتبع سبيل من أناب إليه والشاربة معناه في أفانينا هوالت خراب بقره نا ديف دابو ترونكر واتبع سبيل من أناب إليه ريكا كيف بقرم يا رب ريكا وانا الخديت زغرا يتخديت نياصا يتبجنتش خديت بترصا واتبع سبيل من أناب إليه ثم إلي مرجعكم ودي مايكا هواو رجوع هواو زفرنا هواو يا بدرست يا بحقيقيجي بدف منه ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون عملي هوا خلي أسخد بجمعها يا ستار عملي ما خدي بيجتمع خديني شما بدت سورة لقمان آيات 14 حتى 15 قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم أفا أو كسيت قلق كفتينا تقولناها دا وماينا تقولناها راو هندا قلق جارا فشند آيات وصيتات نجي كند زانا ومالا وما مستروند كان جي بس قلق جاراتو مني عجب قرتي خلف بسيارت كاد سيدة دي توبا من قبيل بيت سيدة حاشا زي كلمة فاحشة دا القل نبصر مانا دي جنابة سمرابيت بسيارة جحيلة في قافي سبحان الله توبة بمهيا قل يا عبادي أبنا خفنا من قل يا عبادي الذين أسرفوا يعني نقول نهكرنا إسراف قلنا يتمظن قل يا عبادي الذين يا محمد بيجوان بيجا عبدت من سبحان الله يا رب هرتت بيجا عبدت من عبدت خدينا قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا همي قلناها يا رب همي قلناها إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم برخود بشتي توبيجي وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون والخذي بزفرا بري خذينك تخذي عقابك بري خذي عذابك بسرت دابين تخار والله ملك الموت جارك يخوني شامرو فيتت يجن داود پیغمبر خود تعالى وصى حسكر قال جارك آخفت
قلت أختي تتير قبضة روحها من قاصدة أبو من فريكة. قلت بلا. وقتي هاتي قلت تقاصدي. قلت نا تميفاني. قلت اسميفاني أخيرا ما أزجارك قلت ملك الموتي. قلت بله. قلت تقود ومن أزدي قاصدة فريكة. قلت راس بش بكا قاصد. قلت أو برجس بي أو قاصد ياخدها أو كسي مروفي وجداني وقت مري ودانا سردار بستي أو قاصد ينبو. تا چه مصير هيا؟ تو دي چند في دنيا دابيني؟ تهند قدر خب سر دنيا دا ضياشتفا هما خلاص بوتايا وحتى يوصانينا. أجلك تا نفسيا اك لحظة ودقيقة جيتو جنابوري قال هات خلاص بيت تطازين. پیغمبر عليه الصلاة والسلام بيش سيتش ديال چن مالوي أهلوي عملوي. مالوي شيء أو سيارنا أو رطل سيارة أو قافلة أو بارا ودولار تبري كتواد أفهم مالوية. أهلوي مروفتوي كسكارتوي خوشتفيتوي. يسيه عملوي دو دي زفرن مال دي زفرت إيش خرب بتر حاجات كتنو عزيز برد ليوي شنقلتويش دراكي ولا خلاص تدميني وعملي أخو. أبا قدنا بيغمبري عليه الصلاة والسلام تفاصيله بسيارة بزحمته أبت نانا دي بسيارة سي بسيارة اشتكن. من ربك ما دينك من نبيك. سبحان الله. فيش فضل الكرام أخذها هميش ظان سؤالها سؤالات قبري أبنا بناخدش حمد يا رب يا محمد تتكن ما كبسيارة دريش بانا وفقه شافعي شد بيجيتنو مذهب إمام حنبل شوايا و تو ذكريت كي أنتو ناكي وسلان سنات شوايا وتحياتي وما بيجوا. والله إنسان ساقط في امتحان زحمتها من ظانن وتفاصيل آخر تناقان نفس سؤال صانعين هميش ظانن. ربي تكيا ديني تشبو پیغمبر تکیه. سبحان الله. سر هندی جرا پیغمبر بیش خود از مان هندک الله البيت. وهمي ما الله وهمي عرضه وتلقينا ويدي وقت الجنازة يفات شيرا روشك أوصل سر منه تخينا. رب العالمين بيجيت وأنيبوا إلى ربكم زفرا خديب زفرا وأسلموا له. خو تسليمي خديب كان أمري خديب جهبينا بري خدينكت من قبل أن يأتيكم العذاب. بري خدينكت ها أزمان طلال ببيتنا وجدس عذاب كان ثم لا تنصرون. كسنين تخلص كت. سورة الزمر آيات 53. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي عرت ما بها راس كروماتشيا كرنتيدا وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. وهميت جوت علميها تخو كاربجي قوتي سالب وموجب الذرجي شحنة سالب وشحنة موجب يعتدا يا ستات هميت اشتدا. وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى. بس بويكي جابت خوفكت بس بويكي بيراوي ببيت تبصرة وذكرى بك يا رب لكل عبد منيب. أو عبد أبا ولد كان خدت زفرت خدت زفرت برا خدتها فمخلوقة خدت تعالى أنا هكاتو الخدت زفري فيقيا مزنت ببتت كافرة قوتي كمعجزة محمد عليه الصلاة والسلام. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه. إيش بري معجزة خذي معجزة جدنا بيغمبري عليه الصلاة والسلام. زاروا 400 صحابة قد ما أفش دستي فات خارو خلاص ندو معجزة جدنا بس بري معجزة ببينين كافرة قوتي كمعجزة يبويت وكيد موسى وكي. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. أول كرم وأول ثمرة وفيقي خذي كيت زفرنيت هداية برزقي كيت كات ويهدي إليه من أناب. دو هدايتين هدايتك هاي بجني هداية التوفيق وهدايتك هديد بجني هداية الإرشاد. هداية الإرشاد أبيا بتبخو بقري پیغمبرا قوت صلاة خود السربن وحي القرآن هات خار عظمتا خوده وحقيا ديني بو تديار بو يل غربيت جيت وتير بوش دنيا يتخينيت إسلامي ويتبيجيت خداس بقناعات بصرمان بوم هكا من هزرك هبيتو قناعتك هبيت مبدأية إسلامي من هاي يه هميش دنيا يتير بو حمر بو دنيا ديتي يل فيريك شاف كورة دنيا نديتي برخو برزت كت رجع قيامات القرآن بيجي درابت كورة بشت يا ربي مدو شاف هبون بس شافت خرابون شافت الحرام يقولنا هبون
ربي لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. آيات القرآن تبخو قلت بون تا قرآن توس كدو سر خطة دستخون زيك نذكر ايك حرفه يبدأ خير آية هذا بيجد مصيري أبي إنساني دي بيتن قل إن الله يضل من أبا معناه خلاص أبي أفيداتا يا إرشادي ويا آياتا بخوت شافت خو قفل كرنو قرتن خدي في بيداد ناينت هدايتك أبي الخذ زفري يا ربي أمشوانا بين يلخذ زفرين ويبدو رستاي ركاتات جرين وخو زفرين يعني تنبيج تخوف جماعات كي خو زفرين يعني قرآن تتركي تبقري خو زفرين يعني أو قلنا تتكي بيجي بس أستهندي سمرم خو زفرين استغفار قالك كيف نسر زمانته خو زفرين يعني كربو كينو حقد بافجم والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى أبدا شطغيان خير خلاص كريخو وعبدينيات طاغوتي أبدا نما سريوان دا طاغوت شو تشتا هر تشتكي تو عبدينيا يبكي تو الديف بتشيو ناي مستحق بيت أو طاغوت قرآن بجيت أبد فينا كان والذين اجتنبوا الطاغوت أبدا طاغوت الدنيا أو نوش حد يخدرت كفن أو استيزاي بخدت كان حاشا أو كفريت كان أو باورنا كان شنفيجا باراني هاي خلي بسريوان هاي خدت شندت وكيها وكرنا عبرت استهزاء علنا انت تكرن وكفري علنا انت تكرن بخدي وبنفيجا باراني مسرح الدهو كده يا ربي تو غزبي لبكي تو انتقامي لبكي هر كسك استهزاء بخدي وعظمتها خدي وباراني ونفيجا باراني بكت هذا الشيء بيشتا خدي واجتنبوا انسان طاغوتا افاش حد يدركة خلاص وقت حتى جاش خدي وبحثي خدي وكفري بخدي تعالى بتكرن واجتنبوا الطاغوت أن يعبدوه وأنابوا إلى الله أو الخدي الزفرن لهم البشرى مزقين يبدأ نفان وبشر عباد سورة الزمر آيات هفدي وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب سورة قاف آيات سيوئيك بيشت مزقيني بحشت أهابو باناني زيكا وجاء بقلب منيب دليوي تجي ترصى خديه الخديه الزفرت حاجة كرنا خديات إيدان عندك تهنجي بس وقت طنقافت بن ويقا بقازت كان خديه جانوان قالك قباحة قالك كريارت كريتن بس وقت طنقاف بو قرآن راد كان به شهادت دان فايدا ناكت به خو فرعون يا وكري وإذا مس الإنسان أبقى خذ قرآن وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه عندك يتين وسط زفرا وقت الضرر وقت الطنقاف وقت النخوشيدا الخدي الزفري دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة قال كتدبر فلهي دجارك ديتر ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار يا ستار سورة الزمر آياتها هشتي بيجي بلا تزيك خديش بيرتكي طنقافيه دا لاف لاف وهوار هوار ودعاش خديتكي قلتو برفره بوي هر وكي تيمام خدينها هر وكي تكفري بخديتكي لازم تاخذها بقى تخش ياخذها بقى بس مصيرته آجرة والعياذ بالله. هذا قرآن بيجي السورة الزمر آياتها هشتب خينا بيجي مصيري وجهنم كان تمتع بكفرية كتن كان تخشي بيتبات حديث ابن عباس روايات كتن بيجي تنش دعاء في غنبري أبو عليه الصلاة والسلام أم دي كلمة بيجين ودي ترجمة كين ودي مايك بينين بيجي ربي أعني ولا تعين علي يا ربي تهاري مبكي هاري وانك يا دجمنا يا متكن وتعدى يلمتكن امجد بيجن يا رب توي دامجي وانصرني ولا تنصر علي يا رب تمسر بخي دجمنا بسرمنا يا اخي وامكر لي ولا تمكر علي يا ربي از شرزات ترب مش دجمنا يا اخو ابي شرزيت انا من واهدني ويسر الهدى لي يا رب تم بهدايات بني توفيق مبدئي وتهدايات بمسهل كي
وانصرني على من بغى علي. ويا ربي تو من سر بيخي سر كسي ظلمين المتكت ربي اجعلني لك شكارا. يا ربي شوانا بمي شكرتتكن قالك لك ذكارا شوانا بمي قالك ذكريتتكن.